الجيش اللي العام اللي فات وهذا العام كلاو قتله من التحكيم. واحد خرج يدافع على فرقته، يقولوا لا ما تدافعش على فرقتك. والخص اللي يمكن يهضروا عليه الناس هو انه قال ودائما نفس الفريق اللي كيكون معنا نفسه، هضر على الرجاء، هذا واقع. لا لا، ماشي واقع هذه. لا لا، ماشي واقع. ها هو عاوتاني. ولا واسمح لي، كتقول لي الرجاء واقع، الجيش ذاك العام ضيعت البطوله، ماشي. السي الحاج. واخا، تفضل. وانت مالك؟ الجيش هو كيبان ليه بان الاخطاء دائما كدار والراجل مستفيده. لا لا، انت مالك راجل؟ لا لا، عادل عادل، حيت كتقول واقع، راه ماشي واقع هذا. كتقول واقع، الواقع ديالو هو، انت مالك؟ هذا ديالو. انت مالك؟ هو الواقع ديالو هو. لا، كيقول هو الواقع. وراه كنهضروا على الواقع ديالو هو. اللي كيقول، ولكن ماشي واقع. انا بالنسبة لي ماشي واقع. انت بالنسبة لك ماشي واقع. هو الجيش بالنسبة لي واقع. انا سالينا صافي، هو الواقع ديالو. ما نعاودوش عاوتاني نهضروا في الفراغ. لا لا لا، على الجيش بالنسبة ليه انا الجيش دار لي اخطاء شكليه. اسمعني. عنده الحق يدافع على فرقته. صافي، سالينا. ولكن ماشي واقع اللي كتقول مع الرجاء. لا، كتقول مع الرجاء واقع. ما كنهضرش مع راه مع الماتش الرجاء صفروا لي بينالتي ما كاينش. كيفاش ما كاينش؟ لا، واش ما مشاتش شي بطوله بينالتي عادي؟ الله يهديك. الحاج والحاج. مشات لي بطوله. شوف، اسمعني الحاج. نعم. الجيش العام اللي فات اخطاء تحكيميه مشات لها بطوله. شكون اللي دا البطوله؟ Non. شكون اللي دا البطوله؟ الرجاء. لا لا، ما مشاش الرجاء. دابا الحكم خرج ليه. الرجاء ربحت. شوف، عادي عادي، الرجاء، شوف الرجاء. ما ندخلش انا وياك في هذا الفيلم حيت دخلنا وهضرنا فيه وبغيتي تعاودوا ليا. بالنسبة للجيش اخطاء تحكيميه، المستفيد هو الرجاء، حقه هو. لا، كنهضر على الجيش. انت فاش يجيك، فتجي فيك النوبة انت قول لي لا، حنا بالنسبة لينا حنا. هادشي اللي قلت دابا. لا لا، انت ما كاينش دخلك في هاد l'affaire. لا، كنهضر على الجيش، انت مالك؟ حيت قلتي لي واقع، ماشي واقع، ماشي واقع. لا. الحاج. Oui. انت مالك؟ هو كيهضر على راسو، انت مالك؟ الا كنا بحال مثلا في البرنامج السي عادل. تفضل. نقولوا الوقائع وتكون معقوله. ما ولكن واحد كيقول لي هذا واقع، لا، خاصنا نقولوا شي حاجة اللي معقولة ومنطقيه. واخا، نمشي معاك ضريبة ضريبه. ضريبة ضريبه، هذاك العام. واخا، هذاك العام زيد يلا. الفريق الجيش الملكي. ماتش ديال حسنيه اكادير، بيت وحمراء. خسروا. شكون اللي استافد؟ كيفاش شكون اللي استافد؟ الرجاء راه كتربح. اييه، واش انا قلت؟ وماشي الرجاء العام اللي فات كتربح. علاش جبتي الرجاء دابا؟ واخا، نسولك. العام اللي فات الرجاء كتربح. نعطيك انا جوج ثلاثة الماتشات ولا اربعه، الرجاء بحال في التحكيم. حنا شفنا انا وياك الماتش ديال تطوان. لا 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 لا، لا، عاوتاني راه التحكيم. واش عاونا التحكيم العام اللي فات ولا ما عاوناش؟ الرجاء واش كتستحق دير البطولة ولا لا؟ واش انا قلت لك ما كتستحق؟ لا. جاوبني على السؤال ديالك. دابا انا غنجاوبك، انا غنجاوبك. الشيء ملي كطرح سؤال. عافاك حاج، الله يحفظك، اسمعني. تدخل. لا والله ما ندخل. دابا ملي كطرح سؤال. اسمعني. يلا زيد زيد، يلا. نسولك سؤال محدد، جاوبني اجابه محددة. سولني. مزيان. انا سولني. واش الراجل العام اللي فات ما استفداتش من بعض المقابلات؟ انا غادي نسول. لا. انا غنجاوبك. وقول لي غير بعد لا. لا، ما نقولش. علاش غنقول لك؟ ما بغيتيش تجاوبني. لا، انا غنجاوبك، انا غنجاوبك. جاوبني. الراجل هذاك العام دات البطولة يعني اداء ونتيجه، اذا ما كاينش شي مقابله تعطاتها وما مشاتش هي قلبت على الرباح. دابا هذا الشيء. شوف، اذا انا المنطق ديال الكره، المنطق، انا دابا نتكلم على المنطق ديال الكره. باش تفهم انا وياك. Oui. دابا انت كتهضر لي على ما هو تقني، حتى واحد ما قال لك. ولكن واقع هذا. اسمعني، حتى واحد ما قال لك بان الرجاء ما تستحقش البطوله، حتى واحد ما قال لك. لا، قلتي عادل، قلتي الجيش، الجيش الواقع كانت. انت انا كنهضر على الجيش كيفاش كيشوف الامور، انت مالك؟ لا. الرجاء مالها؟ علاش كتبغي تخشي الرجاء؟ راك جبتها انت. علاش؟ الله نقول لك علاش جبت الرجاء. علاش جبتها؟ حيت الناس ديال الجيش، انا نعاود نقول. انا قولها، يلا قول. انا مسؤول الجيش، كيبان لي انا شكون اللي كنلعب معايا على البطوله؟ الرجاء. الرجاء زيد. انا كنخسر، خسرني التحكيم في هذا الماتش وفي هذا الماتش وفي هذا الماتش، كندور كنلقى الرجاء ربحات بحكم ولا ربحات بخطا ولا ربحات بيلانتي، اش غنقول لك؟ انا غنجاوب. ماشي مستفيد واحد، انا مستفيد واحد هو الرجاء. لا، انا غنجاوبو. جاوبني، تفضل. لا، غنجاوبو، هو اللي قال. جاوبني. الرجاء. انت بعدا ما شغلك تجاوبو، هو اللي غيجاوبو، هو التحكيم. لا. حنا انا وياك نحلو. نحلوا فاش نهضروا على الكره. دابا ملي نقولوا لك واش الراجل تستاهل؟ لا، نقول لك الراجل تستاهل. دابا انا واحد السؤال. ولكن هادي واحد السؤال، انا غنعطيك واحد السؤال وجاوبني. تفضل جاوب. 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 الراجل هذاك السنة هذيك تستحق بطوله ولا ما تستحقش بطوله؟ واش دابا انا قلت لك ما تستحقش؟ لا، ودابا جاوبني هذا السؤال، الجواب. تستحق بطوله صافي. واخا الجيش شكون دات البطولة العام، تستحقها ولا ما تستحقهاش؟ bien sûr تستحقها. صافي، اذا شنو les détails اللي خلى هذه دي هذه؟ لا ماشي هذاك خرج عليه arbitre وهذاك عاونو arbitre. لا، مشاو des matchs bêtement هي الجيش. مزيان معلم. والرجاء ما مشاوش les matchs. مزيان مزيان، مشى بشويه. لحقاش. بشوية بشويه بشويه، عافاك. مشاو لها des matchs bêtes. شنو هما هاد الماتشات اللي bêtes مشاو ليها؟ الاخر. حسني تكادير. لا لا لا. في حسني تكادير. لا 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 لا. في حسني تكادير فاش وصلتي عليها. مشى ديال طنجه وتصنت لي عادل. اسمعني الحاج، اسمعني. الرجاء كانت غتربح الجيش aller-retour، باش نكونوا كاع واقعيين، في العام هذاك العام. هي كانت غتربح الحاج. اذا ce qui fait الرجاء il mérite le championnat، il mérite le championnat. تفهمنيش. كنبغي الحكام ما عطاوش الرجاء ال championnat، oui. علاش كتبقى تقول لي واش انا قلت لك il mérite pas؟ راه الجيش غيقول لك il mérite. انا كنهضر على التحكيم، وما تبقاش تدخل لي الشكلي في العكلي. انا فاش كنقول لك الناس ديال الجيش كيقولوا حنا ضرينا لعبه معنا الرجاء، l'arbitre ساقنا هنا وساقنا هنا وساقنا هنا، ولا استفد الرجاء. هذا العام مع الرجاء عاوتاني لعبنا، ساقنا l'arbitre معاهم، صفرنا بيلاتي. حقهم. حقهم. صافي، حقهم. علاش كتقول لي لا الرجاء il mérite؟ لا عادل وعادل، دابا خاصك تشوف. حقهم. لا شوف شوف، راه قلت لا ملي بديتي قلتي عادل، انا راه ماشي عقبت على هما الجيش وهذاك ومن حقهم ولا شي من حقهم، ما جبتش انا الجيش من حقهم. لا راه فاش ولا حقهم. انا ملي قلتي بان مشات ليهم البطولة لحقاش داروا هذه، هي اللي ما خصهاش تكون في الحوار. ولا وبالنسبة واش بغيت تحيد الجيش داك الشيء ديالهم؟ لا انا كان لا بيني وبينك دابا شي الجيش. انا وياك الحاج عافاك، انا وياك فاش نناقشوا الكره واش هذا ربح ولا ناقشوا، انا كنهضر على دابا على الجيش. اش ما ندخل انت في داك الشيء ديال الجيش؟ الجيش ما دخلتش انا في الجيش، انا ما دخلتش في الجيش. دابا انت بغيتي تقول لي هو كيقول لك لا راه المستفيد هو الرجاء، انت تقول لي لا ما استفدوش. علاش كتقول لي لا ما استفدوش؟ هو بالنسبة ليه الراجل استفد، ونعيط عليه يقول لي 1000 حاجة خسرت هذه في هذا. انا غادي نجاوبوا 2000 حاجة. شنو هي؟ في كل شيء، بالاداء، بالنتيجه، بكل شيء كاع. لا حتى ما كنهضروش على الاداء، كنهضروا على التحكيم. لا حول ولا قوة. التحكيم عادل. اشو عرفتي علاش قلت انا وياك التحكيم؟ راه ما غنساليوش. لا بلاتي بلاتي. خليني عافاك. ذاك العام راه نفكرك. لا بلاتي عادل. بيناتي مع طنجه. شوف شو عادل. نفكرك في البيت مع شوف شو عادل. شوف الفراقي كلهم، شوف الفراقي كلهم كيستافدوا باش نكونوا واقعيين. ماشي الراجل استافدت بوحدها، استافدت المقابلة جوج، ولكن المقابلات بزاف. شوف الفرق كلها كتستافد عادل، لحقاش حنا ما كنتهموش الناس ديال هذوك الناس كيديروا اخطاء. الحاج شوف انت، شوف انا نعاود عاوتاني نشرح لك اخر مرة، ما نبقاش نعاود نشرح لك. يلا سير. الجيش بالنسبة لهم حنا الجيش l'arbitre ساقنا وكان عندنا بزاف المشاكل، فين ما كان شكون اللي كيستافد؟ الرجاء حقه. هو بالنسبة ليه العام اللي فات مشات ليه بطوله لان خسروه، حمراء ما كايناش، بيت ما كاينش. انا نجاوب. مع كون ما خسرش هذاك الماتش ما كانش غتمشي ليه بطوله بالنسبة ليه هو. كيفاش؟ اي بالنسبة ليه هو، انا بالنسبة ليه هو دخل فيه هو. لا انا متفق. لا صافي صافي، علاش ماشي تحمقني؟ لا شي بالنسبة ليه هو صافي، انا متفق. صافي سالينا نقطة. ما تدخلش معايا في شي حاجة اخرى. كنهضر على الجيش. بالنسبة للجيش هذا هو الواقع ديالهم، حتى واحد ما غيحيدوا لهم هادو الجيش. وانا النقاش تنسولك على الرجاء. ما غاش نناقش انا، تنسولك انا وندخل. دابا دابا ما غاش نناقش انا هذه الفكرة هذه. هو عنده الحق. صافي. يقول اللي بغى، يقول اللي بغى. اي صافي. انا بحال مثلا غادي عندي واحد الراي ديالي، حيت انا دابا بلاتي انا خصني نجاوب عادي. الراي واش انا سولتك باش تجاوبني على الراي ديالك في الموضوع؟ بلا ما تسولني. لا دابا الا قلت رايي واش فيها شي عيب؟ الا قلت رايي قلتي، حيت انا غادي حيت انت فاش كتهضر معايا اش كنقول لك؟ انا كنهضر معاك على الجيش l'arbitre ضيع، وانت كتقول لي لا الرجاء المغربي كتستاهل لعبات. واش قال لك شي واحد؟ دابا انت اش كدير عادي؟ واش قال لك شي واحد؟ دابا كتدافع عن راي ديال واحد ديال الجيش، انت كتدافع عليه. انا كنعطيك المعطيات الحاج. كاين معطيات الحاج، كاين معطيات. وفهمني. oui انا ما كندافعش، انا كنهضر على المعطيات. معطيات، تصريحات الناس ديال الجيش، هاش قالوا هاش قالوا هاش قالوا، هذا هاش دار هاش دار هاش دار. انا ما كندير لا تحليل، التحليل راه درتو انا وياك، راه قلنا الرجاء دات بطوله ذهبية وتستاهل il mérite. صافي. فاش نناقشوا انا وياك. انا ما كنهضر على الجيش، انا كنهضر على الجيش، انت كتقول لي لا الجيش لا. لا ماشي قلت الجيش لا، عادي لا. الجيش في الثقة. داروا اخطاء الجيش، داروا اخطاء في le jeu، داروا اخطاء في انا نعاود نقول ومشات كانوا فايتين ب 4 points. الحاج وعلاش كتهضر معايا في le jeu؟ واش انا كنهضر معاك في le jeu وانا كنهضر معاك في التحكيم؟ اش كتهضر معايا في le jeu؟ le jeu وداروا اخطاء في le jeu ولا الرجاء لعبات مزيان، واش انا كنهضر معاك في هادشي؟ دابا انا كنهضر معاك في واحد الشق وانت كتخرجني لشق اخر. انا كنهضر معاك في التحكيم، بقى معايا في التحكيم، ناقش معاك التحكيم. انا كنهضر معاك في التحكيم والناس راه تساقوا داروا، انت كتقول لي لا ما تساقوش، لا الرجاء داتها على الجداره. واش قال لك شي واحد ما داتهاش على الجداره؟ ما كتبغي تخشي لي الرجاء في وسط الهضرة، كنهضر على الجيش انا، جبدنيش الرجاء كتبغي تخشيني ديما في الرجاء. لا عادي، لا عادي. شوف نقول لك واحد، انا كنمشي انا ما كنمشيش على، شوف انا مشيت على واحد الكلمة قلتي، نبقاو دابا شنو قلتي بان هو غيرجع عاوتاني. كون ما كانتش هذه، انا هذيك كون ما كانتش ولا هذا ما كايناش في الكره، existe pas يكون ما كانش. اللي كاين في الكره هو هي la réalité، الحقيقة. مشيتي الماتشات ضاعوا لك des points. شي انا نجاوبو هو ولا نجاوب اي واحد؟ باش ضاعوا لك des points باش الحاج ضاعوا شي بالتحكيم السي عادل. انا دابا ال championnat كنشوف الجيش كانت غادية ب 4 points، شكون اللي غادي يحبسها؟ كانت واحد الوقت حبسها التحكيم، ما حبسهاش التحكيم عادل. كانوا les résultats عندنا في الاخر، مشات دارت ماتش وهذا ضاعت في des points، النقاط. خليني هذوك les points الحاج داخل فيهم التحكيم. راه هذاك الماتش ديال اكادير راه حشومه، هذاك الماتش ديال اكادير لا رجعنا ليه انا وياك نهار اللي درناه وحنا مرقنا، قلنا هذا كيفاش عيط على هذا وعطاه حمراء، كيفاش هذا عادل ما كاينش والو. وحنا كاع نهضروا كاع في هذا le côté، هذاك عطاك حمراء، الا كون ما عطاكش حمراء كنت غتربح. وباش عرفتيها؟ وباش عرفتي انت ما غنربحش؟ وها انت ما ربحتيش انت. دابا قلتي لي كون باش عرفتيها، انا قلت لك نفس الجواب ديالك، باش عرفتيني خا ما ربحش. لا شو ماشي تقول لي باش ما عرفتيش. لا بلاتي، علاش دابا انت سولتيني السؤال، قلتي لي كيفاش، قلت لك انا كيفاش، قلتي لي لا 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 لا. دابا انا نقول تصور واحد كيخرج دابا اي فرقه خرج لها واحد، تصور انا واحد يخرج هو ما خصوش يخرج. لا دابا واحد خرج خرجوا ب carton rouge، اييه وما خصوش يخرج. لا بلاتي، فضيحة، فضيحة، فضيحة اللي خرجوا، فضيحة اللي بغيتي. واش بغيتي الحاج؟ ما يسكتش، يخليها في قلبه ويخليها يسكت. ولكن بلاتي عادل، شنو حيت انت كجيش ذاك النهار ما tu mérites pas. علاش tu mérites pas؟ عندك انت خليتيني نلعب انا من 30 شوف ب 10 وجوج ما قسمت لي راه كان يخسر اكثر من واحد، الله يهديك عادل. لا حول ولا قوة. راه شوف مشاو les contres وكانت حسنينيت مشات سميتو. انت بديتي في كون، ما اسمح لي. شوف دابا كون انت بغيتي دير كون، فاش قلت لك انا وكون حيدوا لي وقلت لي لا، علاش تقول كون؟ انت تقول لي حسنيه كون، وانا فاش نقول لك الجيش ما تجيش كون، انا بنيت على الهضرة ديالك. لا انا الهضرة تابع الهضرة ديالك. لا دابا انا بالنسبة لي اكادير ذاك النهار كانوا الحاج، هذاك النهار فريق الجيش الملكي صاقوا التحكيم، نقطة الى اللقاء، صافي ما نبقاوش كثروا الهضرة. هذا رايي بيت، لا ماشي راي، هذا واقع، هذا واقع، هذا واقع. ما تقولش لي راي، هذا ماشي رايي، هذا واقع. لا هذا واقع، راه ماشي واقع، وهذه فضيحة. بالفار عباد الله، وكيعيط كيسوق arbitre كيقول لي اجي راه كاينه حمراء وهي الريحة وما مستوش وما قربش ليه، وتقول لي هذه فضيحة. ماشي رايي هذا واقع. الجيش العام اللي فات 2 3 4 الماتشات ماشي raison عادي باش غادي يديو ال championnat بهذيك الخطة. لا اسمح لي، ماشي raison هذه، ما كايناش الكره هذه، ما كايناش الكره هذه. واحد خرج لا راه كون بقى غادي يربح، لا ما كايناش الكره هذه. هذا معطى. انا بالنسبة لي ما كاينش في الرياضة واحد خرج بخطا ولا ماشي خطا. انا يلاه جبت لك مانشستر يونايتد، هذا باش جبتها لك خطا داروا حكم مزيان عطاهم بينالتي. قلت لك رئيس ديال لجنة التحكيم ديال الانجليز قال لهم ضربه جزاء ما كايناش، مشى فيها مدرب. واش مانشستر يونايتد غادي يقولوا المدرب ورجع راه قال لنا هذاك رئيس اللجنة. شوف حاجة اللي سمعت كتقول بحال هكا، قول الرجاء فاش l'arbitre ما كيعطيهمش شي حاجة كيسكتوا ما كيقولوا والو. 1000 بلاغ، 1700,000 بلاغ. لا داروا لا داروا غدوز من حدا ويديروا عليك بلاغ. لا داروا فاش يديروا الراجا، اسمع، لا داروا فاش الراجا يديروا البلاغات ويريدوا يحيحوا حقهم. لا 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 انا ما نقولهاش. انا ما نقولهاش. هذاك الشيء العام اللي فات 1000 بلاغ. عادل عادل شوف نهار نعطيك، شوف نهار وقع المشكل، نهار وقع المشكل ديال الهبطي. اسمعني نشرح لك. oui الجيش المعاملة بالمثل. العام اللي فات الرجاء داروا شي 580 الف مليون بلاغ على الجيش، المدرب ديالهم، اللعبة ديالهم، على الجمهور، على ال terrain، على التنقل، على عادل، جيت انا. واش حقهم ولا ماشي حقهم؟ لا، شوف، يديروا، شوف، كل واحد يدير عنده الحق. صافي، وخلي الجيش تهضر على ماشي كنقول لا عادل، شوف، حيت قلتي هذا واقع. هي واقع بالنسبة للجيش. بالنسبة للجيش، ما بالنسبة للجيش ماشي مشكل. ولا قوة الا بالله. لا، في ما قلتش انا وياك في الخوه الخاوه. واش حقهم والجيش حقهم اصاحبي، يقولوا اللي بغاو. اسيدي انا محب الجيش، كيبان لي الحكام كيسوقوني والرجاء كتستافد. حقي نقول اللي بغيت انا، حقي، ونعطيك الوقائع بان انا تساقيت. والرجاء دابا بلاغ قالوها، قالوا بان حنا كنساقوا، الرجاء كدير. ماشي قالوها، قالها. اسمح لي، قال لهم حنا الجيش. اسمح لي، حنا الجيش، وهذا راه مابقاش احترام ديال الانديه. كنشوفوا اخطاء كدار واخطاء كدار لينا حنا، وفين ما كنشوفوا شكون اللي مستفيد كنشوفوا الرجاء هي المستفيد. هذا واقع بالنسبة لي، هو عنده الحق، عبر عليه وقالوا. فين كاين المشكل؟ حنا فاش غنجيو نهضروا ما غنقولوش بان راه الجيش ها l'arbitre دار لهم وفعل لهم وترك لهم وحيد لهم. هذا واقع، اش نخبيوه؟ ما نقولوش راه الجيش تساقط في l'arbitrage والرجاء دات البطوله. كون كانت العكس، كون كانت العكس. دابا هذا رايك؟ كون كان العكس، ماشي رايي، هذا راي ديال الجيش. صافي، يلا صافي. هذا مالو. لا عادل، وكتقول لي هذا الناس الجيش. شوف، وكتقول لي، شوف، انت كتقول رايك، وكان ملي كنقول لك واش رايك كتقول لي ديال الجيش. هذا ماشي رايي. لا اسمح لي، انا نعطيك رايي، انا نعطيك رايي. عنده الحق، عنده الحق. انا بغيتي نعطيك رايي، عنده الحق، عنده الحق، عنده الحق. انا كنقول ما عندوش الحق. اي صافي، صافي، ما عندوش الحق. علاش غنقول لك ما عندوش الحق؟ لحقاش الفرق بزاف ضرت من التحكيم. يلاه جبدنا مشكل ديال التحكيم، وحده. ثانيا، الا مشيت انا في le côté technique اللي كتقول، انا كنمشي في le côté technique. الرجاء ذاك العام بحكم، لا خلينا نكمل. ما تهضرش على le côté technique، انا كنهضر معاك على التحكيم. شردات البطولة ب le côté technique. الحاج والحاج وعافاك الحاج، وما تبقاش تدخل لي الشكلي في العكلي. باش دات البطوله، اسمعني، باش دات البطوله، اسمعني، داتها ب le jeu. حاج اسمعني، انا ما كنهضروش انا وياك دابا على le jeu، كنهضروا على واحد الحالات تحكيميه. واش فريق ضر وفريق استفد؟ لا. اما الكره والتحليل واش داو اسيدي، انا وياك متفقين عليه. راك اللي كتخرج لي جوج لعابه وتصنت ليا. انت دخلتي في كاين. لا دابا بغيت نقول لك على côté technique، الله يهديك. عادل، انا كنهضر معاك côté technique. وحيت الرجاء ما داتش بالتحكيم. اللي بغيت نوصل لك عادل، لا بلاتي، بغيت نوصل. شوف عادل، انا سؤال، واش انا كنهضر معاك في التكنيك؟ بلاتي واش جاوبني. واش انا كنهضر معاك في التكنيك؟ راك كتهضر في التكنيك بلا ما تشعر. Non monsieur، non، لا لا، انا كنهضر معاك في واحد الوضع حالي، واحد استفد منه وواحد ضر منه. راه كل شوف استفد. انا نقول لك استفد منه، انا نقول لك الراجل استفد. عادل، الشيء استفد، استفد هي عنده باش يستافد، عنده فرقه استفد بها كي marquer، وهي اللي كتقول لي راه كاين اللي كيستافد من التحكيم وكيخسر، كاين اللي شوف عادل، كاين اللي كيستافد من التحكيم وتصنت ليا. واخا شوف sens unique، يجي حكم يخرج لك جوج وهذاك وما كتربح، ما عندكش باش تربح. شوف خليني، انا كنهضر على واقع. خليني من هذا التحليل هذا نناقشوه انا وياك من بعد، وتخرج تقدر تكون لعب بثمانية وتربح. خليني من هادشي، انا كنهضر على واقع، واحد استفد وواحد ضر. هذا في الكره في العالم، واحد كيستافد وواحد كيضر. حنا الوضع اللي عندنا الجيش ضرات، راس استفدت، هذا واقع. كنهضروا على التحكيم، سالينا الكره، نناقشوا انا وياك واللعب وداك الشيء، والرجاء المغيب حتى واحد ما كيقول لا، لان الرجاء مشات وكتربح، راه تقدر انت تخسر والرجاء حتى هي تخسر. mais حنا كنهضروا على وضع من استفاد، من جات فيه الضربه. هي الشيء هذه المعادلة اللي درتي. خلينا ناخذ فاصل، المعادلة ناخذ فاصل. الرجاوي واخا نبقى معك 60 عام. لا والله لا قنعتك بها، وهنينا في تناقض هذه. والله ما غادي تقنع واخا نبقى معك 180 عام. والو غتقول لي الرجاء، الرجاء لا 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 لا. انا عادل عادل بالكرة والله العظيم السي عادل. شوف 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 انا شفتيني انا اللي كنهضر معاك. لا والله سيدي، شوف، وتكون الرجاء عندها مشكل في le jeu، عندها مشكل في الاداء، عندها مشكل في التحكيم. دابا مشكل في le jeu، في الاداء. لا واش كنتكلم على كيفاش كنتكلم على دابا؟ انا كنتكلم على شوف الواقع. الواقع شنو الواقع؟ ملي كيكون عندك فريق. كيستحق. انا الجيش ورا الواقع الجيش عنده فريق يستحق. انا تكلمت على الجيش اكثر ما تكلم على هذيك المسؤولة، لحقاش الجيش واحد الوقت كان، ودابا كنتكلم على الجيش. سؤال، واش الجيش يستحق ولا لا؟ يستحقش. الا دا البطولة يستحق ولا ما يستحقش؟ ماشي هذاك العام، هذا العام. لا، العام اللي فات دا البطولة يستحق ولا ما يستحقش؟ اي، ولكن هو ضيع البطولة. الا كان شوف يستحق يدي بطوله. صافي، كان هو. علاش انا كتجاوبني ومن بعد كدير التحليل؟ انا كنسولك سؤال، جاوبني على السؤال. واش الجيش كل العام اللي فات l'arbitre ما ضيعهمش؟ لا، هذه لا، هذه لا، هذه ديال التحكيم لا. صافي، التحكيم يسوقهم لا يستحقون، ما يسوقهمش يستحقون. خلينا نذكروا الراجل سي خلينا، الله يرحم بوك. ناخذ فاصل، الله يرحم، خفتيني جاوي وندير فيه راسي.